السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في قناة دهب تي في. حديثنا دلوقتي عن عدد النقاط اللي محتاجها نادي الاتحاد السعودي للهروب من شبح الهبوط والاستمرار في الدوري السعودي للمحترفين، دوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين، خاصة بعد تعادل العميد أمام الأهلي 1-1 في ديربي جدة اللي كلنا تابعناه، التعادل المثير جدا. ولكن قبل ما نكمل الفيديو ونشوف كل التفاصيل، يا ريت ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة من الزر الأحمر تحت الفيديو، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتنا، وتعملوا لايك وشير للفيديو. يلا بينا نشوف كم نقطة يحتاجها نادي الاتحاد السعودي للهروب من شبح الهبوط. يلا بينا. لا زالت فرصة نادي الاتحاد السعودي كبيرة في الهروب من شبح الهبوط لدور الدرجة الأولى، والذي يعتبر كابوسا للجماهير المنتمية لقلعة العميد، خاصة أن وضعية الفريق هذا الموسم غير جيدة مطلقا. نادي الاتحاد نجح في الخروج من ديربي جدة بنقطة وحيدة من تعادل مع الأهلي، وكان الفريق قد تقدم عن طريق رومارينهو قبل أن يخطف السومة هدف التعادل الرائع بخلفية مزدوجة. نادي الاتحاد يحتل المركز الخامس عشر برصيد 16 نقطة وبفارق 3 نقاط فقط عن فريقي الفيحاء والباطن، اللذان يحتلا المركزين ال13 وال14 على الترتيب. لذلك فإنه سيكون في حاجة كبيرة للفوز في الجولة القادمة عندما يواجه نظيره الفيحاء على استاد الجوهرة، والتي تقام يوم الجمعة القادم. كان الفيحاء قد حقق فوزا هاما بالنسبة له على فريق الحزم، حيث استطاع الفوز بهدف نظيف ليضيف 3 نقاط ثمينة لرصيده ويصعب مهمة العميد. لكن الأخير يمتلك فرصة كبيرة في حالة تخطي الفيحاء الجولة القادمة، حيث سيتساوى معه في الرصيد وقد يحقق قفزة في ترتيب الجدول حال تعثر الباطن. ويتبقى للاتحاد 8 مباريات في البطولة المحلية، منهم مباراة قوية مع النصر الوصيف والذي يواصل مطاردته للهلال المتصدر. نادي الاتحاد في حاجة للفوز 5 مباريات من أجل البقاء بالدوري دون النظر إلى الفرق الأخرى. ويتبقى للعميد مباريات مع الفيحاء والحزم والفيصلي والباطن والنصر والاتفاق والفتح وأحد، والأصعب سيكون مع النصر بالتأكيد بعد التعادل في الجولة الماضية. ويتوجب على العميد حصد نقاط كلا من الفيحاء الذي يسبق الفريق في الترتيب، وكذلك أحد الذي يليه في المركز الأخير، ونفس الأمر أمام الباطن الذي يسبق الاتحاد بمركزين في الترتيب. وتلك المواجهات ستكون مفصلية ومواجهات كؤوس للاتحاديين، ويحتاج الاتحاد للوصول للنقطة 32 على أقصى تقدير من أجل تخطي فرق المؤخرة والدخول لمنطقة الأمان، ولن تكون مهمة سييرا سهلة مطلقا في ظل صعوبة الجولات الأخيرة من المسابقة المحلية ووجود مباريات قوية مع عدة أطراف لديها رغبة أيضا في تحقيق الفوز. ويحتاج نادي الاتحاد إلى معدل نقطي من 17 إلى 18 نقطة لتأمين نفسه، وهو ما يجعل مهمة سييرا انتحارية مع الفريق الجداوي، خاصة أن الفريق أضاع الفوز في مباريات عديدة هذا الموسم، حيث خسر 12 مباراة وتعادل في 7 مواجهات وفاز في 3 مباريات فقط. في سياق منفصل، رفض المدير الفني للفريق الأول لكرة القدم بنادي الاتحاد تشيلي خوسيه لويس سييرا الراحة للاعبي العميد عقب المباراة التي خاضها عناصر الفريق أمام النادي الأهلي بملعب مدينة الملك عبدالله الرياضية الجوهرة، والتي انتهت بالتعادل الإيجابي بهدف لكل فريق ضمن مباريات الجولة 22 لدوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين. وأجرى سييرا تدريبات الفريق بعد أقل من 24 ساعة من المباراة، وذلك استعدادا لملاقاة نادي الريان القطري في أولى مباريات دوري أبطال آسيا 2019 ضمن الجولة الأولى لدور المجموعات بالبطولة القارية. وبحسب البيان الصادر عن نادي الاتحاد عبر نافذته الرسمية بموقع التواصل الاجتماعي تويتر، قال الاتحاد في تغريدة: واصل الفريق الكروي الأول تحضيراته استعدادا لمواجهة الريان القطري في افتتاح منافسات دوري أبطال آسيا الاثنين المقبل. وقال البيان: شرح مدرب الفريق سييرا البرنامج الفني للاعبين قبل بداية التدريب، وأدى اللاعبون الذين شاركوا في ديربي جدة تدريبات استرجاعية، فيما أكمل باقي اللاعبين المران الذي تركز على الجوانب الفنية، واكتفى اللاعب غاري رودريجيز بالدوران حول الملعب. ده كان تحليلنا وحديثنا عن عدد النقاط اللي محتاجها نادي الاتحاد للهروب من شبح الهبوط والاستمرار في الدوري السعودي للمحترفين، دوري كأس الأمير محمد بن سلمان، وخاصة بعد التعادل أمام الأهلي في ديربي جدة المثير اللي كلنا تابعناه بهدف لكل فريق، هدف لرومارينهو وهدف لعمر السومة. وزي ما شفنا في الخبر ان نادي الاتحاد محتاج انه يصل للنقطة 32، بمعنى انه محتاج من 17 الى 18 نقطة
للهروب من شبح الهبوط وعلشان لا ينظر إلى النتائج الفرق الأخرى. وعرفنا كمان من التقرير اللي احنا عرضناه لحضراتكم انه متبقي لنادي الاتحاد 8 مباريات، محتاج انه يفوز في 5 مباريات، خاصة الفرق التي تسبقه مباشرة وتليه في جدول ترتيب الدوري السعودي للمحترفين. عشان كده مهمة سييرا مدرب نادي الاتحاد هي انتحارية بالفعل، لكنها ليست مستحيلة، ونادي الاتحاد بالفعل لسه ليه فرصة كبيرة للهروب من شبح الهبوط. وبالفعل ان شاء الله نادي الاتحاد لن يهبط الى الدوري الدرجة الاولى، العميد سيظل كبيرا بالفعل. وانا متأكد ان معظم جماهير الاندية السعودية يعني باغلب طوائفها تريد نادي الاتحاد في الدوري السعودي للمحترفين. نادي الاتحاد اللي مدي نكهة وطعم لكرة القدم السعودية ان شاء الله هيستمر في الدوري السعودي للمحترفين، وده مش تعصب ولا انحياز لنادي الاتحاد، بل هذه هي الحقيقة وبلسان أغلب مشجعي الفرق الأخرى والمنافسة لنادي الاتحاد. بالتوفيق لنادي الاتحاد عميد الأندية السعودية، وإن شاء الله سيستمر في الدوري السعودي ولن يهبط، وإن شاء الله سييرا سينقذ الفريق وهتعود الانتصارات لقلعة العميد وستعود الأفراح لجماهير نادي الاتحاد. يا ريت يكون عجبكم الفيديو، واتمنى تدعمونا باشتراك في القناة من الزر الأحمر تحت الفيديو، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتنا، وتعملوا لايك وشير للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.